أمي الحبيبة، لك مني 100 قبلة أبعثها من بيتنا العالي على التلة، من شجرة الفيجن والوردة والفلة، والبيدر الضاحك من دغدغة القلة، من نسمة الزيتون والسدرة والملة، والموقد الصائم والعيدان والحلة، من كرمة في كل صيف تملأ السلة، وتوتة شامية بيضاء معتلة، وهاجس يسألني عن آخر الليلة. أماه كيف الحال؟ إن القلب يستنبي، وكيف حال الخيمة السوداء والصحب؟ بالله هل ذبتم كما ذبنا إلى القرب؟ لكلكم تحية خضراء كالعشب، الطائر المشتاق يهديها إلى السرب، يسأل النجمات عنكم علاها تنبي، متى تكون الخطوة الأولى على الدرب؟ أخبارنا كثيرة تثقل لي صدري، أبو صلاح حميت عينيه من القهر، وأم فخري ذهبت حزنا على فخري، والقرية السمراء قد شابت من الصبر، والعين شح الماء فيها فهي لا تجري، وأرضنا يسلبها الظلام للغير، لم يبق يا أمي غير المل والصخر، لكننا نصمد كالفولاذ للدهر، وكيف لا وفي دمانا أنف النسر، وابنك ما عاد كما خلفته وحده، لقد تزوجت بنت الجار من مدة، تعينني في عمر المملوء بالشدة، إن تلمحيها قلت ذي نعنعة البلدة، صفحا أنا لم أدعكم في ليلة الصمدة، لم أدعكم فالدرب يا أمي منسدة، وأنت قد أصبحت يا والدتي جدة، لي الآن من لحمي أنا وردة، شيطانة في عامها الثالث كالكردة، أسميتها لله ما أطيبها، فهد تسألني كل صباح أينها الجدة، تحب فيروزة خصوصا غلوة العودة.